حاولت أزبط الوضع. أمانة ما حدا يحكي على شكلي مشان الله، ما بعرف ليش هيك طلعوا شعراتي. Hi، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تمام. محتاج امانة يحكي على شكلي لانه عن جد عن جد شفتوا كيف كان شكلي من شوي، في شي غلط صاير ما بعرف. المهم اليوم رح نعمل full face makeup بمنتجات SHEIN اللي هو SHEGLAM، تمام؟ هون عندي كثير اشياء من ال foundation للكريم، حرفيا كل شيء. عملت طلبية لهالفيديو لكل شيء، تمام؟ يعني من ال primer لل lip liner، لا ال lip liner كذابة. طبعا بدنا نرطب البشرة. اول منتج، اول شيء لازم نعمله هو ان نرطب بشرتنا كثير منيح. فجبت هذا من SHEGLAM انا، يعني نحن هلا بدنا نرطب، تمام؟ شغلة شغلة حرفيا جايبة كل شيء يعني، تمام؟ بس لحتى يمتص الكريم. هلا الإضاءة صارت أحسن، ما بعرف ليه. استخدمت أنا هذا الكريم، ما له أتوقع رقم يعني أو شيء، أتوقع هذا نفسه كلياته. استخدم يا الله هاد شو بدي أحكي لك، ليكو خلص ليكو، جبت واحد تاني حتى. هذا ال primer رح فرجيكم قديش منيح. Wait، سامعين الصوت؟ ال beauty blender اغسلوها منيح، ليكو كل ما تستخدموها، نحن كل يوم بنتمكيج صح؟ كل ما تستخدموها فوتوا اغسلوها، عصروها هيك، بعدين نشفوها في محرم. هلا بدنا نيجي شو لل foundation، تمام؟ انا اخذت هذا الرقم nude nude، ليكم بحطه انا دغري على وشي، بحطه هيك على ايدي نقطة، يعني ما تكتروا كتير، تمام؟ بتاخذوه من هون، باخذ هيك باخذ هيك. انا بشكل يومي ما بحط للامانة foundation، بس انه لهذا الفيديو منتجات SHEGLAM قلت بجربه. انا بحط ال concealer تبع SHEGLAM كتير حلو للامانة. في نقط اللي بدنا نحكي عنها بالمكياج، ايه بحط هون. اغبى شيء ممكن اعمله اني احط هون. انا هون عندي الاغمق من وشي، بحس اذا بحط هون بصير رمادي، فما بحب ابدا اني احط هون. شفت على التيك توك بحطوا foundation على التم على الشفايف مشان لما يعملوا ال lip liner والحمرة تثبت قال اكثر يعني. هيك حطينا. Oh my God، كثير حسيت بلاسما، لون ظابط على بشرتي. هاد اول مرة بستخدمه للامانة انا عن جد. يعني هلا بدي اقول لكم شغله، تمام؟ هاي قلتها كمان قبل بمره، لما تستخدموا حمرة الخدود استخدموا حمرة الخدود قبل ال concealer، بعدين حطوا ال concealer. رح فرجيكم ليش. كل شيء في اصوله. ماشي، رح اخذ beauty blender تاني واعمل mix. تقولوا حلو، هذا اول مرة بستخدمه انا. What هاد بس ما في رقم. هاي معقول تكون هي حمرا؟ انا مطفية المكيف عشان الصوت ما يطلع. جبت ميكروفون بس الميكروفون ما عم يشتغل، حرفيا لسه ما استخدمته ولا مرة ولسه ما عم يشتغل، ما عم اعرف كيف شغله. ف ميتة من الشوب انا حاليا. ال concealer رح فرجيكم ليش انا بحط ال blush بعد ال concealer، تمام؟ اول شيء انا بستخدم هاد، يا الله هاد حرفيا انا هاد بستخدمه يومي، هاد تاني واحد بجيبه ليكو حتى خلص. حرفيا ما بستغني عنه. ليش؟ كتير منيح، يعني حرفيا حرفيا كتير منيح. بستخدم انا ال Zand، اسم ال concealer Zand، كتير منيح يعني عن جد. رح فرجيكم ليش. لا تحطوا ال concealer تحت العين هيك دغري، هون هيك تحت كده كده. Okay، وهاد ال contour كمان من SHEGLAM، الرقم تبعه Day 2, Day 3, Day 4, 1000 years later. كراميل. تفوتوا لجوا كتير، ما بدنا نعمل نحن شوكولا، بدنا نحدد كده. لازم تكون رطبة. هلا بدكم طبطب عليها، اطلعوا لفوق هيك، عرفتوا؟ ما كنت اعرف اتمكياج ولا 1% ولا حاليا ما بعرف اتمكياج، بس للامانة تيك توك كتير بيطلع لي فيديوهات make up مكياج وكتير بتفرج عليه. حبيت ليكو شلون عطاني، ليكو هذا الشي كمان رهيب من SHEGLAM. شو highlighter من كمان SHEGLAM. للأمانة أنا ما بستخدم هذا، بستخدم تاني، بس بما إنه اليوم فيديو كله SHEGLAM فرح نضطر نستخدمه. لسه أنفي ما صغر، بس يعني شو بدي أعمل؟ شو بدي أساوي؟ كمان الرموش ما بستغني عنهم، بستخدمهم كمان لما كل مرة أطلع يعني يومي رموش SHEIN. طبعا أنا ما بستخدمهم هيك، بقصهم نصهم يعني كذا، نصهم بقصهم بحطهم طرف عيني. تمام، راح أكبس رموشي وأحطهم. كمان بستخدم أنا هذا من Doom. يا الله هذا يعني wow، يعني wow. امسكوا طرف العين كده وحطوها، بس أنا بدي مراية. دمعت عيني ونحن حطينا already highlighter. هلا في شغله ما لازم ننساها، ناخذ highlighter نقطة من هون. انا بستخدم الامانة من Catrice، بس الفيديو is فيديو، challenge is challenge. ناخذ نقطة من هون بحط الطرف العين. اخر شيء، لا والله لسه في كثير اشياء، بس اول شيء رح احطه ليكن للامانة، للامانة ما بحط غير هذا، يعني اصلا ما عندي غيره يعني هلا. والمشكلة اكبر اني ما بعرف اسمه، اذا خلص مشكلة يعني رايح اسمه حاط رايح، فهمتوا كيف؟ ف برجع بقول لكم مو فوق الشفه ولا تحت الشفه، بترسموا لي اياه على الخط. مو عاجبكم تمكم تروحوا بتعملوا filler تحت الشفه فوق الشفه، هذا الشيء ما بدنا يعني احنا. تمام؟ Oh my god. للامانة المكياج حلو ابدا مو سيء. okay هلا بدنا نحط الحمرة تبعيتكم هاي اللي ما بعرف شو اسمها، من SHEGLAM، هي نفسها. والله ما استخدمت شيء، الشيء الوحيد اللي استخدمته هذا لانه عن جد ما في غيره. هلا شو ضل؟ بودرة. ليك جايبة تنتين من SHEGLAM، هاي لسه ما استخدمتها، فالشيء ما بنعرفه بنستخدم الشيء اللي بنعرفه احسن اللي بتتعرف عليه، فرح نستخدم هي، هي بتجنن. تمام، جبت اشياء جديدة وقتها فرجيكم اياها. وهاي مشغل المكيف انا الصوت، سمعتوا ليش انا بطفي؟ المهم في عنا خيارين، الخيار الاول اللي هو بتجي هاي البودرة هيك وهيك، او بتجي البودرة البودرة حرفيا، فهمتوا؟ الفرد. بس انا بحب هاي الناشفة للامانة. باخذ هيك وبعمل هيك لطولي الانف، بركي بيصغر، ما عم يصغر يخرب بيتك، العملية ما خلصت منه والله صغر، ما حرام ظلمته. هلا خلصتوا، ما بدنا نروح نحن المكياج بالفرشاي ونطبطب عليه مشان يثبت. هيك اتوقع خالصين. او بدكم نحط ايلاينر كمان؟ ليكم من وين؟ شوفوا شوفوا مين SHEGLAM. شفتوني قديش التحدي؟ رح اعيد التخطيط. اتوقع هيك خلص ال make up. لا للأمانة كتير حبيت، لا عن جد حلو، ما توقعته يطلع حلو. ما طالع انه هيك مشخم، يعني انه نظيف عن جد wow. طبعا علينا شوي نحن في البداية بشعري وبشكلي كان مرعب، يعني انا كنت مصدومة بشعري، حطيت له في السبراي، مش مهم. بحب لكم اني انا ماني طالعه على مكان، يعني انا صورت الفيديو مشانكم. تعرفوا شو رح اعمل بعد الفيديو؟ اقعد امنتج، يعني انا مكيجت على الفاضي بس مشانكم. فاذا ما بتحطوا like، تحطوش الحاجات كلها، عن جد حنتزعل من بعض. ليكو ليكو ليكو، انا مكيجت مشانكم، يعني تخيلوا انه نزعت بشرتي هلا مشانكم. فاعملوا لي like و subscribe، يخرب بيتكم 60 subscriber، يخرب بيتكم. حبيت حبيت حبيت. احلى شيء البودرة طبعا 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 طبعا، ال concealer ال wow، ال foundation كتير طالع ظابط، حتى ما توقعت، انا اول مرة بستخدمه. الحمرة حلوة، الايلاينر حلو، الرموش بيجننوا الرموش، يا الله الرموش لا تشوفوها هيك over، ترى لا قصوها حرفيا من اخرها هيك، قصوها نصها واستخدموا بس الاول طرف العين وبس. هيك بتكونوا عن جد خلصتوا خالصين. حتى استخدمنا نحن حرفيا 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 استخدمنا كل شيء من SHEIN ما عدا التخطيط الحمرة بس. هيك بكون انا نجحت بال challenge. اكتبوا لي رايكم بالكومنتات، شو رايكم بال make up؟ مو مكياجي بس حبيته، يعني يمكن اعتمده لانه يعني حلو، كل شيء ظابط، يعني why not. بس وهذا كان نهاية الفيديو. هاي كانت من وين؟ عربي يوك يوك. هاي كانت نهاية الفيديو لليوم، ان شاء الله تكونوا حبيتوه وعجبكم. إذا عجبكم ما تنسوش تعملوا الحاجات كلها، صرت قلت لكم 1000 مرة. واعطوني رأيكم بال comment بالمكياج. يعتبر يومي صح؟ يعني ما يعتبر over، بس نفس الوقت يعني مش كثير يومي، بس حلو. اللي بيعرف يعمل contour للأنف صغير يقولوا لي ان شاء الله، انا انفي بعمل معه حاجة يعني ما ما فيش طريقه لاظافر انفي فيها. ماشي يلا bye. كثير حبيت، لا رجعت اصور. oh my God، هلا بدي ارجع اضب كل هدول. Don't play with it, don't be dishonest. Ay, still not a